وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. बैटरी लो हो गई ले जा إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون. إن الله فالق الحب يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. ما شاء الله. ذلكم الله فأنا تؤفكون. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. ما شاء الله. وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. ما شاء الله ما شاء الله. وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. إن الله بالغ الحق والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم وجعل الليل سكنا وجعل الليل سكنا ذلكم Dia kata kemana? इसके पास है देगा ज़्यादा ही थोड़ा। हाँ उसे कहना ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعم إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء وخلقوا له بنين
سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى وجعلوا لله شركاء الجن سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض سبحانه وتعالى بديع السماوات والأرض
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى وسنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ما شاء الله قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى لا
Maşallah. Maşallah. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح لا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Thank you.